الأسئلة الأكثر شيء محرجة هي الأسئلة الجنسية. بصراحة أكثر الأشخاص بيجوا لعنا بيكون بدهم يسألوا السؤال الجنسي بس مش مسترجين. ما عنا كتير تعليم عن الحياة الجنسية، الحياة الطبيعية عند الأشخاص، فهيدي بتؤدي لكتير مفاهيم خاطئة. يعني بعض الرجال يمكن ما بيعرفوا كيف المهبل شكله، ما بيعرفوا من وين السيدة بتبول، إذا هل هي من المهبل ولا من اليوريثرا، من الفتحة تبعية المبولة. بنشوف كابلز ما عم يقدروا يجيبوا أولاد لأنه عم يمارسوا الجنس بطريقة غلط. مثلا كلمة فاجينا بالعربي هو المهبل، أكيد شوية شوكينج لبعض الناس لأنه هي كلمة نحوية. مثلا الكليتوريس هو البزر، المبايض هو هن الأوفريز. حتى الطبيب نسائي صعب يقدر يعرف إذا السيدة صار عندها علاقة جنسية قبل إيه ولا لا، بس من الفحص، لأنه الغشاء البكارة اللي هو الهايمن بيجي على أنواع، وفي بعض منهم إلاستيك يعني مطاط. بعض الرجال عندهم مفاهيم خاطئة عن الفاجينا، إنه إذا صار ممارسة جنسية وما نزل دم أول مرة يعني السيدة كان عندها علاقة قبل، وهيدي مش مزبوطة. في كتير سيدات أول مرة بيصير عندهم علاقة جنسية ما بيصير في دم. بفتكر أكتر شيء بيخافوا منه هو الفحص السريري. أكتر شيء المعدات اللي نستعملهم أشكالهم شوي يمكن بتخوف، بس بفتكر إذا بيشوفون وبنريح المريضة، بنفسرلهم شو بدنا نعمل قبل، بنفرجيهم على الإكويبمنت. يمكن مش أول زيارة نعمل فحص، بركة تاني زيارة. عملية التجميل بهذه المنطقة كتير عم تتزايد هلأ. في جدل كتير كبير عن هذا الموضوع. تجميلية من عدة نواحي، تصغير هذه المنطقة، تصغير الشفتين، تكبير الشفتين. في بعض السيدات عندهم وشم أما تاتو بمحلات قريبة من هذه المنطقة، خاصة بأمريكا لما كنت نشوف تاتويات مهضومة انه السيدة ما لازم تحمل اشياء ثقيلة خلال فترة الحمل، بيصير فيه ترويح، وهيدي مش مزبوطة. انه ما فيها تسافر فترة الحمل، ما فيها تعمل رياضة، ما فيها تصبغ شعرها. في عدة امور خاصة بالبريجنس، ما تحط اجر على اجر بلف الحبل حول عنق البيبي، ممكن يتوفى الجنين. بعد الساينتست سموا انه في نقطة معينة هونيك اكتر شيء سنسيتيف، بس هي بالنهاية منطقة منا نقطة وحدة، ومش كل السيدات بيحبوا هيدي المنطقة أو بيصير عندهم رعشة أما بيوصلوا للنشوة بهيدي المنطقة. ففي كتير جدل حواليها. صار في عمليات لتكبير هيدي المنطقة بغاية إنه نزيد قوة النشوة. ممكن تفيد ببعض الحالات بس ممكن كمان تضر. لسوء الحظ في بعض السيدات من عملهم ببعض البلاد سيركمسيجن، تطهير بيسموه. يعني تطلع على السيدة ما بتشوفي الاناتومي الطبيعية عند هدول الاشخاص. المجتمعات بيعملوا تطهير للسيدات لما يحسوا اي احساس بعدين، فهدول كمان اشياء غريبة عجيبة ممكن تنشاف وبعدها عم تنعمل لسوء الحظ ببعض البلاد. هل بيزعجنا؟ بصراحة لا. ببعض الحالات إذا عم نعمل عمليات وبدنا نشتغل بهذه المنطقة وفي كتير شعر ممكن نجبر نشيلهم مشان نقدر نشتغل، بس أغلب الأحيان هالأيام عم ينشال أما بالحلاقة أما بالليزر. في بعض المرضى يعني بيكون أول مرة بيشوفوا الطبيب يمكن يستحوا، يمكن مرة على مرة بتحسن الأمور، يصير في علاقة بين المريض والطبيب ويرتاح المريض ويحكي عن كل هالميول الجنسي، مشاكل جنسية بين الزوجين. بس بفتكر الجيل الجديد والأشخاص اللي عم نشوفهم صاروا مرتاحين أكثر مع بعضهم، يعني عم بيجوا دغري يحكوا يسألوا هذا السؤال. بس دايما لازم ننتبه لأنه مش كل الناس مثل بعضها.